سعدات الليروة وفهم كلام القدام. عمان وبرتال عمان وبرتال سا وحديت وحديت واوا وش لا كلام سا وحديت وحديت واوا وش لا كلام. ما محفوظة في الواح ما بسمى بقلام ما محفوظة في الواح ما سمى بها زمام. قالوا ناس زمان الورتين الحكمة الوزنين الكلمة إلى ما تلبو توسد الركبة وإلى ما تتلم توسد العتبة. هاد الشي اللي جرى لوريقة الحنة مسكينة، ماتت أمها الحنينة وخلتها في عمرها عامين، رباها باها السي الحسين. ومن اللي بغى يتزوج وصمرتو على وريقة الحنة وشرط عليها تحطها في العين، قبلات شرطو وتهلط ليه في بنته، وليني غير ولدات وحسات براسها جدرات ومنه تمكنات. ظهروا نيابها وما بين بنتها الغالية وريقة الحنة ما عدلت. مساء الخير خالتي. الخير أبا. لا رضي لك بنتي. جلسي جلسي. شتك جلستي؟ تحركي سيري عاوني الغالي يلا. الغالية اليوم النوبة ديالها في شقف الدار، وريقة الحنة نوبتها في السرحة، وباش ما يبقى لا غوات ولا صداع ولا عناد بيناتهم قسمت لهم الشقة. وزيدون ملي كتكون وريقة الحنة كتشقى في الدار ما كتعاونهاش الغالية. انت راك ديما كتجي من جهة بنتك. الغالية مسكينة صحتها غدا وكتنقص، اما بنتك غدا وتربي في الكتاف، وبنتي انا كتفص. كتفص؟ راهي هاد المخلوق راه ربي فوق منا، علاه الغالية من لحم ودم وريقة الحنة من الحديد؟ وراك انت اللي خصك تراعي المولاك اللي كتفرق بين بناتك، ولا معزت المرحومة اللي باقا ساكنة قلبك وحلفتي لا نسيتيها، خلاتك تعز بنتها وما تعينك على بنتي انا. أكت غير حتى من الموتى. ايه الله يستر. ابقى هذا هو حال وريقة الحنة مسكينة، تخدم بالليل وبالنهار ومازال ما تهنى، صابرة لسم الغالية ومرات باها وكتمهمها وشكاها. وليني ربي كبير وشانو عظيم ومخفته خفية، لقى وريقة الحنة مع امي منانا، امرأة كبيرة وشاربة عقلها ومزيانة، لقات فيها وريقة الحنة ما بغات، وليها حكات همها وعليها شكات. سلام الله أمي منانا. سلام الله بنيتي. جيت غدا نقسمو معاك. يرضي عليك ديما دايرة بحسابك. قاسمة معايا مونتك يا بنتي يصلحك. وزيدي زيدي يا بنتي، يزيدك عقيل فوق عقيلك يا القليب البيض يا وريقة الحنة يا وجه الجنة. يحفظك يا بنتي العالي. مالك؟
انتي مالك؟ عيت امي من الشقة وبداو كدروني كتافي بديك الرحة وعيني يحفوا بالتنقية وتغربلت الدم ناخري عاد كنت نفس غير بالكلفة. الله عليك بيتي الله الله. هاكو محرز عليا باك كون زيد ديك اللي فعاد شقة في الدار وتخرج برا طرعة هي بعدا وجه تمارة ما يقر فيها شقة ما تقر فيها سرحة ما تضربها الشمس الله يكتب السلامة. منتي يا بنيتي تخلقتي باش تكوني لالة ودايرين بك الخدم مرت سلطان ولا شي قاضي القضاء؟ من فمك الربي يا وليلها الله. خممت واحد خميمة أمي وشنو هي بنيتي؟ نقسم أنا ورقة الحنة شقة بالحق نبقى أنا ديما نخرج نرعى وهي تقابل شقة في الدار. وعلاش بنيتي تخرجي الشمس تحرقك مالنا؟ غير سمعيني بعد حتى نكمل لك أمي غادي ندير معاها هاد الحيلة حتى يفوت موسم الشعير والدرة ونخليها تطحن كل شي وتكمل نجان الزربية وديك الوقت رجعوا العادة القديمة. حتى هذا كلام اللي لندوي مع بوك. وكي دير بوك بنيت؟ مسلك يا محمد ربي على ما عطاه وديما كيقول حمدتك يا ربي وشكرتك حسن من شي وكرف من شي. الحمد لله وبنادم التاقي يا بنيتي وادك ديما حامد ربي وشاكر والله يزيدهم فضله وحسانه. ومرت بوك كي دايره معاه؟ الله يهديها نعمة بين يديها وما حاسه بها. لا حول ولا قوة إلا بالله. وبنادم الشاقي يا بنيتي وادك كيعطيه ربي ولكن كيعميه. والغالية كي دايره معاك تاعي؟ بقى هي حسباني عدوتها ماشي اختها ولسانها ديما سابق العيب خا هكاك ما كان حافيهاش راها اختي وخا بزولا نفرق بانا راه واحد. غامور النية بنيتي يغلب اه والله إلا راه غامور النية يغلب ابني. ايوا نخليك دابا امي منانا ومشي نفاقد البهايم كون راهم بعدو. لا لا عبلات عبلات بهايمك بنيتي راه راعيهم اللي في السماء وحاضيهم اللي في الخفا. بلاتي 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 فين هي؟ ها انت شاد القصيبة هادي غادي تنفخو فيها ثلاثة هاد المرات وغادي تقولي بهيماتي رعاو لا تهربو ومن خويم تموي من هنا قربو. يوترني دوي معك ما قولو سير الضحك شد ياك قولي هادش رعاو البهيمات ولا تهربو ومن خويم تموي من هنا قربو. الله عاري عاري هادي ايوا طلي دابا وشوفي. هاشكي قربي قربي عدي بنيتي شوفي لي راسي الله يرضي عليك الله يصلحك وحشتك. الله يرضي عليك يا بنيتي ويصلحك مولانا ويعطيك في ولد الحلال اللي تركي معاه المال والجاه والتركة حلال. بركة عليا غير ولد الحلال والتركة أما الجاه والمال يما ليه. وكل شي عند الله قريبة بنيتي. قولي لي يا أمي منانا اه
سولتك على حكايتك؟ علاش جيتي لهاد الدار المعزوله على الدوار وسكنتي فيها غير بوحدك؟ واش عندك شي ولاد؟ وكاع الدنيا بنيتي وليداتي. وحكايتي يا بنيتي بحالها بحال الخريفه، ولا عاود تلك الظريفه راكي غتوضري للحيفهم وحال تعقلي حتى على بهيمات. فكرتينا وما منانا في البهايم كرهم هربوا ولا دخلوا شي جنان. لا لا بنيتي، بهيماتك ومعاه هنا عند الخويمه. علاه؟ راني وريتك اش ديري. وزعما ملي نفخت في القصبه ودوت في قلب الدار سمعوني وبقاو. ايوا انتي غتشوفي بعيني. او غنزيدك حاجه اخرى، ملي تقربي لخويمتكم غتهزي حجيره وديرها في امك وغتقولي حجيره بكيمه، ما تقول مرت بوتا كليمه. غادي عاد دخلي وتزيزن وتولي عطبق على الفيكوك. وكيفاش حتى خممتي هاد التخميمه؟ ايوا الحق يتقال، يد بنتك وريقه الحنه مرزاقه، ملي كتحطي يدها في الراحه تبارك الله الحفنه كتخرج ميخرجو حفنتين، والقرد بعبرتين، والمضموره كتعمر ويشيت الخير. وعاد سي طيبها بنين العشب. عمرك ما قلتي هادشي في ورقه الحنه؟ ديما كتقولي عليها منحوسه ومعفونه وعسريه. وهذا شحال كانت هكذاك الله يهديك، ودابا تبدلات ولا تجيني حاره في الشقه. وزيدوا البنت راه كبرت، والدوله بعد غدا تبغي تعمر دارها خاصها تزيد تعلم ما ينفعها. ياك ايوا. وبنيتك الغاليه تعلمت ما ينفعها؟ بنتي الغاليه راها في العلام، وزيدو هي صغر من ورقه الحنه ياك ولا لا؟ ايوا مازال قدامها الوقت باش تحك وتبرد. واخا لالا نسول ورقه الحنه. دار السي الحسين اللي عليه، عيط لبنته ورقه الحنه وقدام مراته سولها واش قابله تقابل الشقة كله واختها تخرج للسرحه. اش عند الميت ما يقول قدام غسالو؟ حضرت مسكينه راسها وسكتات ووافقت بالقسميه ورضات. خافت لا تجبد شر مرات باها كمات همها وصبرات. وعاد ديك البنيه مسكينه ملي تحل عينيها في الصباح وهي في تماره والشقه تدور الرحه وتعجن وطيب وتنكس البهايم وما زالت نزل الواد تصبن. الحصل وما فيه ديك البنت تكرفصات وتقول واش مرات باها فيها حنات. مشات ايام وجات ايام. سلام الله عليك يا بنت السي الحسين. سلام الله. كي دايره ابني؟ ها انت كتشوفي كيف الورده. كي دايره امك؟ عاده في الصبر وراضيه بالمكتب. وباك كيف حاله؟ عاقد غواب شو ديما بنهار نقر وبالليل يشخر. وواحدة ورقة الحنة كده دايره كيف الحنش، الظهر ملس وتضرب بسمها بلا حس. شتها غبرات هاد ليامات ياك ما مريضة ولا عيانة؟ من فمك الربي كون غير غبرات، ورا فين ما نروح الدار نشوف رهتها. بالحق عبرات عليها امي، جلستها في الدار تنقي الشعير على قلبها وتطيح كتافها في الرحة. الله عوينا. اش قلتي؟ لا لا بنيتي ما قلت لك والو، بغيت نقول لك زعما ما ندوقوش من ديك النعمه اللي عندك. شفتك
على الشوق والعقر من الفوق. انا اللي خارجة الشموشة تنسرح نعطيك مونتي. سمحي لي عندي غير ليك فيني. تاكلي ما تشبعيك وتسرطي ما تنضري. اش كتبرقمي تما ديك العجوزة؟ انا ما قلت والو ابنيتي، وبغيت نقول لك عاد الله يرضي عليك ابنيتي، الله يرضي عليك لا ساليتي لما جيف لي راسي. راني ابنيتي ما عندي لا ولاد ولا بنات اللي قلعوا لي قهرتي. علاه انا جايه نقابل البهايم ولا نفي القمل؟ سير قلبي على ما ديري هاد الشي بانيه فرقيني عليك. وبهايمك ابنيتي بغيتهم يرعاو ما يقربوا، تجري مراهم وما يهربوا. اش كتبرقمي تما؟ ما انا ما قلت والو. سلمي لي على ورقة الحنة. الغالية على داك الحال بقات ودعوت الشيبانية فيها شداد، ديما البهايم هربانين وهي تجري موراهم حتى عيات وتقهرات. ما عرفت باش تبلات، ما فهماتش باللي اللي زرع حبة ديال العار يجني غلطو بالقنطار. وغير ما زادت في شرها وتمادات ومشات لعند امها اللي مفشاها وعليها شكات. مي وامي مي وامي مي. هانا هنا هانا، مالك يا شكاي؟ لا هاد السرحه ما مسلكانيش. اشنو عاوتاني؟ البهايم ما عرفت مانهم، تقولي بحال فيهم الطيكوك. بسم الله الرحمن الرحيم، الله ينجينا. ملي نخرج من الدار وهما كل حدا فين زهرت ليا، نعيا ما نجمع فيهم وتقولي واش يتجمعوا ليا. ملي نمشي حتى نروح وانا كيف الهبيله نجمع فيهم، نرد هادي من هنا زهرت ليا هذيك من لهيه. وشنو المعمول؟ نهضر مع باك يرجع لك النوبه؟ لا انا بغيت نقلب على شي حيله حيله اللي تخليني ما نشقى ما نسرح. ايوا هي ديري براسك مريضه ضرباتك الشمس، وخلي ديك المتعوسه تشقى لداخل وبرا. الله يخليك ليا الميمه العزيزه. ما طلعاش سخانه بزاف لاباس؟ لا هذيك راه الحمه البارده كتبدا هكاك. شوف مسكينه، شوف ما خاد لا تطلع النفس ولا تحل عويناتها. الغاليه مالك بنيتي؟ باش كتحسي؟ انا غنمشي نعيط للحكيم. لا لا بلاش، انا غندير ليها شي عشوف حسيوة ونشوف الا ولات عليهم لاباس. يا ربي. هادشي صافي اللي طحنتي منحوسه ويدك شحيحه، نعطيك جوج قناطر الشعير تخرجي منهم عبره. اللي مسيتيها طير منها البركه، الله ينجينا من نحسك. شوفي هاديك اه، من غدا عودي فيقي قبل الفجر، شطبي وخملي وجمعي الدار عاد خرجي البهايم، وملي تروحي في العشيه نكسي ليهم عاد دخليهم. بنتي مريضه وما قادره تقسم معاك شقه. وانا نقول لك خبرتي عليا يا بنيتي، توحشتك. حتى انا توحشتك، جيت غير نشوفك جبت لك شويه الماكله. يرضي عليك يا بنيتي، يجيك الخير. الله يخلف عليك يا بنيتي. وكي دايره؟
الحمد لله. الحمد لله. كي داير حالك بنيتي؟ ويخلف عليك يخلف عليك. يلا انا غادي نمشي. لا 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 ما نقدرش، خليت البهيمات غير بوحدهم. ايوا شوري شوري شويه شوري شويه تندوي معاك انت مالك زربان او جيتي عطل عليا او تمشي زربانه. بلاتي بلاتي شوري بلاتي. انا غادي نوريك واحد الحاجه عزيزه عليك. هي تعقلي على هذه؟ وتعقلي على الكلام اللي قلتي ديك المرة؟ شدي شي نسمع. يلا رعاوة البهيمات ولا تهربوا ومن خوي ما تمي مننا قربوا. هاري هاري لين يا ولدي شوفي دروك. زيدي اش كاين درا؟ ها زيدي قربي حدايا هنا وعاودي ليا بنيتي الجرا وطرح حتى ما بقيتيش هيك تخرجي. وطرعي بهيمات. احكي لي احكي لي بنيتي على همك. احكي لي راني ما غنفعك ما نضرك. علاش امي من انا غادي تنفعني؟ معني لا غير سمعتي ليا شكيت عليك همي وواسيتيني. انا بنيتي كايقولوا ابنيتي كيقول لك بنادم على شكا وتكلم راه يجري على عرام ديال الهم. عاودي لي قاعد عاودي لي قوي تعاودي يعني انت ما تتمي وانا مازال صغيره بقيت عايشه مع با حتى لواحد النهار فكر باش يتزوج مره اخرى شارب عقلها ورزينه. هادشي علاش بغيتيني با وكان هادشي وكان ايوا غير كون هاني انا غادي نتزوج ونولد ونعمر لك الدار بنات وصبيان حتى تقول واك واك واش هادو جراد ولا زرعت ولدي عدنان. ان شاء الله ولدي هي قولي احنا دابا متفقين خاصنا غير نعجلوا بالامر. انا مازال ما كملت كلامي يا با ما غادي نتزوج حتى موسم الريحان. موسم الريحان مازال بعيد علاش غادي نتسناو؟ باش الا جا وقت الموسم نخرج نشوف ونختار. تشوف وتختار؟ علاش استغربتي يا با ما عجبكش كلامي؟ لا علاش غادي تخرج؟ انا قلتها بنات عمك وجدت موجودات ومدت كفوفهم للحنة وزيدون عمك داود جال عندي وعرض عليا فمو سلطانة بنته. ما قال عيب حتى السلطانة تدخل مع بنات القبيلة في الاختبار ودارت مني خلتها مولاتها قراص وخطر راس نكس ونشطب نحصد نطحن طيب نسرح الغنم وندزها ونغزل صوفها وننجها. منانا ما عندك زهرة وريقة الحنة حتى من منانا نعسات على من شكيت همي على حجرة صماء. سمعتك يا بنيتي أيه الله يرضي عليك. نوضي نوضي بنيتي سيري هاري يا زوي نوضي سيري يا بنيتي
غادي سيري قبل لا يمشي عليك الحال. لا بلاتي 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 يطيح لك. ايه هاكي خودي دي معك. علاش؟ يا هادي هاد المرة غاديها وغاتنفخي فيها وتقولي ثلاثة المرات. عيطت عليك عوينتي عاونيني نخمل خوينتي. ايه ومن بعد؟ ومن بعد غتلقاي كل شيء واجد موجود قدامك. ياك امي منانا شكيت عليك همي وبديتي كضحكي عليا. لا لا بنيتي ما كنضحكش عليك. انا سيري نتفلا هنا وشدي شدي يدي هادي وردي عليا الخبار. يلا خليتك امي منانا. سلامة بنيتي. الله يرضي عليك الله يصلحك. واه عيط امي من النعاس. ايوا ما عندي ما ندير لك. الا جابك وقلت ليه راك بريتي غادي يرد لكم عاوتاني النوبه. حطي حطي يا ريت حطي. ايه رجعينا سيدك اللي فعجات انا نروح نشوف. يا بي تعطلتي يا وجه النحس فيك تي. يا قلت لك رجعي بكري تدوي يوض زيزن ان شاء الله. يلا سيري عجني الخبز وطيبيه ونصبي العشاء. واخا خالتي. ايه وملي تسالي دوزي عند خالتك الحركة تسنى فيك. عيطت عليك على العوينتي عاونيني نخمر خويمتي. الله يعطي الصحة للصبيعات اللي طيبوا. انت يا بنيتي ورقة الحنة اللي طيبتي هيك. انا قالك ورقة الحنة تكافتها مع الكانون تشعلو بقى لها عطيب العشاء. ايوا ما عندي ما نقول. الله يعطيك الصحة. ايوا بالصحة والراحة. هتزيدي يا بنيتي الغاليات ديري معنا يديك. اخلي عليك غالية مريضة.
تبارك الله على الطباخة، مكلنا سوالفة على هدي بك ماشي معفونة. عجبك الحال كتضحكي وتهجري انا ديت قاعدي جمعي الطيفور. الله يقليك بالخلع. ياك امي منانة، انا خويت عليك المزيودة وريتك نيتي وعاودت لك سرايري وانتي حلفتي لقلتي ليا. واش بغيتي تعرفي مني قلتي؟ شكونتي؟ وشنو سر هاد الحكمة؟ ايوا بنيتي السر الا تفشى ما بقات عندو معنى. فهمينا مي منانا انا غادي نحماق. لا ما غاتحماقي والو ان شاء الله. غسيري تاتيا وخبي سرك وحمدي مولانا على هاد النعمة هادي. ولله الحمد وليني. كاين ما وليني كاينه هينا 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 هينا. كتمات ريقة الحنة سر امي منانا وعود القصب وعاد غير تنفخ فيه وبكلمة وحدة امورها تقضى بلا ما تعذب ولا تشقى. وبقدرة الواحد الوهاب سهل عليه هداك العويد كل ما صعب وهنها من المحنة والتعاب. مصاب كنت لقى حتى انا مع شي امي منانا وتعطيني شي عود لكسب وعدت ايام وريقة الحنة كلها عيد وما بقى يهمها عناد اختها ولا سم مرات باها وما بقت تخاف من تهديد. اما الغالية طابو جنبها ومن رقاد عيات وضاقت نفسها من الجلسة في الدار وملات رمات العبانة وناضت. الله يرضي عليك يا بنتي. فراش صافي امي حسيت براسي لاباس وانا نوض. لا واه لا واه خليها على سلامتك بنيتي. على سلامتك. دابا الغاليه ملي نقصتيها خصك بنيتي تحزمي وتنوضي تعاوني اختك وريقة الحنه راه الحمل كله عليها. ايوا لا واه بلاتي عليها بغيتيها تنكسو ترجع ليا الفراش عاوتاني. حتى وريقة الحنه راه هادشي بزاف عليها. لا با بلا ما تهز ليا الهم قادرة نشقى في الدار ونخرج نسرح. لا بنيتي لا لا بد من العوين. ربي عويني يخليها ترتاح ما عندها مسكينة صحة ولا خرقة للشقة. ايوا انت مولات الدرع القاضي اللي عندك الصحة. كوني تحشمي واش اختك هزات لك الهم ورفدات عليك النوبة وتنوضي انتيا تجاوبي يا باب الكلام. مزيان تبارك الله جميلك في اللسان الماضي. حتى انا ما قلت لها تهز عليا نوبة ولا تشقى عليا. يا دابا لا نتي تحزمتي وعاونتيها. لا واه السي الحسين لا واه لا تديش عليها. نوضي نوضي تقعدي تدخلي البيت يلا. لا تديش عليها وريقة الحنة راه خويتك مسكينة والله يرضي عليك لما رفديه بالها وعاونيها راه ما عندها صحيحة. كوني هانية يا خالتي. يا الله يرضي عليك بنيتي. با بان لي الضو باقي شاعل عندك في البيت قلت نطلع نتكلم معك شويه. مرحبا. ايوا سي عدنان ها موسم الريحان وصل. ايوا شنو درنا في داك الشيء علاش اتفقنا؟ قلت نخليها حتى موسم الريحان ديال العام الجاي. واش تجيب عليا هبالك؟ لا غير كنت مزح معك وليني ما كرهتشني تكون تأجل هاد الزواج شي شويه. ياك ما كتخاف من الزواج حتى انت؟
ما نكذبش عليك، خايفان بزاف. مناش خايف، لا لا يحوجك، خود حتى ربعة العيالات في خطرة، شكون غادي يقول لك لا؟ واللي زقات لك فيهم ديرها سلطانة الشهداء. أرسل السلطان البراح ينادي ويقول باللي مولاي عدنان عرض على أهل القبيلة كاملين صغار وكبار شابات وفتيان باش يحتفلوا معاه، وهو بنفسه يختار عروسة موسم الريحان. فرحوا أهل القبيلة والحفلة بداو يوجدوا هاللي نيتهم يلبسوا ويبرزوا، وقدام مولاي عدنان يتبندوا، وهاللي نيتهم غير ياكلوا ويزردوا. الحصول ما فيه كل شي فرحان. الغالية، ها أنا أمي هنا. يا ويلي إيش هاد الحالة؟ جينا صفتك بشي توجدي راسك بشي تطليتي راسك حموم. لا أمي، هذا راه ماشي الحموم، هذا راه رماد الطين باش يرطابوا لي يديا ورجليا. ولاش بغاهم يرطابوا؟ ما عرفتي يختاروني ونكون أنا عروسة الريحان؟ خاصني من نتقدم باش نسلم على مولاي العدنان يكونوا يديا رطبين. يوم فمك ربي يا بنيتي، يلا نوضي سيري غسلي حالتك ولبسي حويجاتك وجي تشوفي شنو وجدت لك. يلا ها انا جبت لك باش توصلي. خالتي واش نقدر نمشي معاكم حتى انا نشوف غير من بعيد؟ ايه والدار شكون اللي بقى حاضر؟ كري لنا عساس وزيدون عندك ما تلبسي لك بدار مولاي العدنان. شوفي غير حالتك المدربله وتكمشي. يلا تقعدي سيري قبلي شغالك وخرجي البهيمي يسرحوا. تلقاي راسك انتي يا يلا انا جايه. الصلاه والسلام عليك يا رسول الله والحجوب عليك يا بنيتي يا الغالي. علقي هادي تحيد عليك العين ورا درت لك فيها حتى شي بركه القبول. طلبوا من ربي يجيب التيسير. تنجيني بعدا غير من عينين هاد المنحوسة. قالت لك الصح، اش واقفه كديري تما؟ سيري قبلي شغالك. اي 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 الزاز هذا ايوا قول 55. انت ورقت لهنا شتك ما واجداش تلقي راسك. ورقت لهنا ما غاداش معانا. ما غاداش معاكم وعلاش؟ ما عرفت سيدي، قالت لك مهلوكه وما قادراش. والله العظيم الا عيت فيها باش تمشي معانا وحتى من حويجاتها وجدتهم ليها. ايوا خليها على خطره حتى هي نيت حدوديه وما عزيز عليها الصداع. يلا تلقوا راسكم. ما عندك علاش قلقي يا ورقة الحنة؟ ما نكذبش عليك امي منانة، بقى في الحال بغيت نقولها با غير خفت نجبد صداع عاوتاني. لا لا بلا ما تقولي لي ياك غير الحفله وراك غاديه ليها. واش بغيتيها تقتلني؟ وتيره حتى واحد ما غادي يعرفك. شوفي غتمشي لخيمتكم وغتجيب لي ديك القصايبه اللي عطيتك وغتنفخي فيها ثلاثه المرات وغتقولي عيطت عليك يا مريك الجان لبسني ما لبست بنت السلطان. ملي شاف طريقة الحنة حالتها تبدلات دهشت وتعجبات ومشات كتجري لدار السلطان. وقفت بعيد وبدات كتفرج في عرايس الريحان. رمقتها عين مولاي عدنان همس لباه وقال الراس اللي يستحق التاج بان. وفرمشت عين داروا بوريقة الحنة الوصيفات. البنت ما عرفت باش تبلات بالزغاريت صاقوها قدام مولاي عدنان وبيده حط فوق راسها التاج. والغالية أمها ملي شافوها قالوا ويلي حنا فايقين ولا كان حلمو؟ وريقة الحنة هادي ألا كتشبه ليها. تقولي هي ألا ماشي تقولي فحلها هي راه هي. ويلي ما يمكنش
منين جاوها هاد الحوايج؟ وفي الاخر همدوا قالوا سبحان الخلق المصور يخلق من الشبه 40. على سلامتكم. على سلامتكم اخاتي، كي دازت اللامه؟ بسلامتك. الشطيح والرديح والما كنبقاو غير شايطين. اما مولاي العدنان ما حيدش عيني عليا. هي انت اللي فزتي بتاج الريحان؟ لا، حيت هاد الخربه عندي كافحه رزقها بيديها. قالت لك لا لا، حشمات وتزنقات ملي بقى يشوف فيها مولاي عدنان، وهي تنوض خرجات. يوم اللي تبعتها نشوفها مالها، قالت لك تزمتات وبغات تشم شويه د الهواء. وملي رجعنا لقيناها اختار عروس الريحان والجوقه تفرتكات. خساره اختي، بالحق دابا يجيب لك الله سعدك حتى لبين يديك. جمعي راسك ديك المسمومه، راني عارفك دابا كتشفي. ايوا عجبك الحاله ديك اللفعه؟ الله يهديك اولدي. ها هي بنت عمك، منك ليك حسب ونسب، وعرفتيها بعدا هي شكون ومنين. صافي ابا، خيرتوني واختاريت، ومن هذيك العروسه خلقيت. ايش هاد الهبله ولدي عدنان؟ هذيك العروسه احنا ما عرفناها كاع شكون، وبنت من تكون وزيدون، وكون ما كانت شي خله كاع ما تسلو تهرب. وداكشي علاش غادي نقلب عليها باش نعرف السر. ارسل مولاي عدنان اللي قلب على عروسه الريحان. داروا رجالو القبيله كامله ودقوا جمع البيبان حتى وصلوا لدار وريقة الحنة اللي كانت هذيك الساعة خرجة كترعى. حلات مرات باها الباب. ياك ما كاين باس سيدي. أرسلنا مولاي عدنان باش نقلبوا على عروسة الريحان إلا كانت بنتكم، ولا إلا كانت ساكنة معكم في هاد الدار، ولا إلا عندكم عليها شي خبر فيدونا. لا سيدي، ما نعرفوها ما ندريوها، ساكنة غير أنا وراجلي وبنتي بنيتي الغالية في هاد الدار. وما معكم حتى شي حد آخر؟ لا سيدي لا، كاين الله في ملكو. مين تي كل لقاو ريقة الحنة هنا؟ كون داوها يحسب ليهم راهية. جاب الله اللي لقاوها خارجة تسرح. عندك تلقاوها راجعة. إيوا أنا غادي نمشي دابا نوصل عليها اللاهيها حتى نحس بهم قطعوا ليا ومشاو. سيري. هما يلقاو عندي وجبتو لك باش خبيه ليا عندك، واخا يبقى غير ذكرى. مالك يا بنيتي نكستي علامك وهرستي سعدك بيديك؟ كون راك دابا مرت الحاكم مولاي عدنان. خفت من مرات با، ملي غتولي تي مرات الحاكم ومول الكلمه راه هما اللي يخافوا منك، ماشي انت اللي تخافي منهم. ما عرفتش اش طرا ليا، راه ماشي غير الخوف منهم هو اللي خلاني نتسل ونهرب. شنو عاوتاني؟ ملي هز مولاي العدنان عينو وشاف فيا، قلبي بدا كيضرب على الجهد، حسيت بالبرودة في يدي ورجليا. شوية سخنت، ركابي بداو كيفشلو عليا. خلاص ملي هز يدو شاليا، تقدمت منو وقربت وحطتاش فوق راسي. حسيت بيه فحال اللي كيهمس ليا، ودني بداو كيصفرو، مبقيت قادرة نهز في عينيا. ملي جلسوني حسيت بالدنيا دارت بيا، سمعت واحد صوت فحال ديالي كيتكلم كيقول لي نوضي وريقة الحنة، نوضي خرجي قبل ما تفضحي. وعرفتي هادشي اللي حسيتي بيه شناهو ولا لا؟ ايوا هذا بنتي سميتو العشق الغرام. على انا حماقي تنتغرف مولاي العدنان، وهي قولي لي جرادة تغرمت في طوس. والطوس قال لي من جرادة نخلاق. بارك عليا امي منانا من هاد الهضره. انا غنسكت. وسكتي قليبك. ايوا اجهر لك مولاي عدنان، ها الحراس دار ودار بدار،
وحس هاد العروسه ما كاين. ميمكنش تكون جنيه، راكم شفتوها كاملين بعينيكم. عندك غير يكون شي حد من العديان سلطها علينا. كون كان شي حد بالصح من العديان هو اللي رسلها لينا، كون بقات وسطنا حتى تمكنت منا. وليني باش تدخل وتخرج، اش من فايده غتكون عندهم ولا عندنا؟ يمكن غير باش يفتنونا. لا با، هادشي اللي كتقول راه بعيد. ما علينا، حنا درنا لك خاطرك، ودابا جات نوبتك باش ديرنا خاطرنا. تزوج بنت عمك. اسمع با، مهني غير شي شويه نخرج نقلب عليها في القبائل، وإلا ما لقيتاش بلي نرجع زوجني اللي حبات خاطرك. اش غادي نقول لك، انا اللي عيبتك، عمرني ما خسرت لك خاطرك ملي كنتي صغير. انت راك بهبالك وانا تابعك فريك. الله يخليك لي يابا. خرج مولاي عدنان يقلب بنفسه على عروسة الريحان، دار القبائل كاملة ولا واحد عطى عليها اخبار. وهو راجع الطريق كلها وهو يخمم اش غادي يدير، واش يطوع باه ويتزوج بنت عمه، ولا يصبر ويتسنى حتى الظهر اللي بغى قلبه وكانت سبب همه. شويه وهي تبان ليه ريقه الحنه كنوره وسط السبول. تحشت السبول. الحصول انزل من فوق عاودو وقرب منها، رمقاتو عينها وعينو رمقاتها، ما عرفت تقدم ولا توخر. وقفات ورجلها على الارض تسمرات. قرب منها سيد الفتيان وسولها. انت هي عروسة الريحان؟ لمن كتكلم سيدي؟ وقيلا غير تشابهت ليك. إلا كانت عيني خطأت، قلبي ما كيخطأش. هو في الداخل ديالي دابا كيخفق وكيهمس لي باللي انت هي عروسة الريحان. ورقة الحنة، لا تخافي لا تدهشي، سمحي تاتي قولي بكاش يقول. اليوم بنيتي جا سعدك بين يديك وتقعد الميمون. ومن قلبه، من قلبه بغاك مولاي عدنان. سلمي تاتي قولي بك وشكري الخالق المنان. تزوج مولاي عدنان بوريقة الحنة وعاشوا في السعادة والهنا. ومرأة طبها من الصدمة شدت الأرض وزحفات، واختها الغالية قطعت حوايجها وهبلات. الله يستر. واخا هكاك على وجه بها ما حفاتهمش، داتهم معاها القصر وسكنتهم. واحد النهار وريقة الحنة تفكرت أمي منانا، وهي خارجة في النزاهة مع الوصيفات غفلتهم وتسلات، ولحطت الشيبانية مشات. ميمنانا ميمنانا ميمنانا، على من كتدقها بنتي؟ راه ما ساكن حد تما. على فين مشات ميمنانا؟ أمي منانا حقا هاد الدار كانت كتسكن فيها واحد المرأة سميتها منانا، ولكني بكري بكري يا بنتي أنا بعدا ما عمرني شفتها حيت ما حقلتش عليها. كانوا غير كيحكيو لينا عليها ملي كنا صغار. كانوا كيحكيو لك عليها ملي كنتي صغير؟ إيه، راه ماتت قبل ما نخلق أنا وبقات الدار ديالها مسدودة. كانوا كيقولوا لينا ما تبقاوش تلعبوا حدا الدار حيت مسكونة. مسكونة؟ ولاني كنا كنجيو بالاخبار والدينا
وكنبقاو نلعبوا هنايا. بالحق ما عمرنا شفنا ولا سمعنا شي حاجه. هادشي غير هضره وكلام. انا عارفه كم مهم انك تسمعيني، جيت باش نشكرك. سرك ديما غادي يبقى عايش معايا، خليتيها انتي. السر اللي تكشف كيبقى له معنى. ورجعت وريقت الحنة لدار زمانها وعاشت كتم سرها على الدوام، حتى كبروا وليداتها وعادوا يتجمعوا حداها تحكي لهم حكاية أمي منانة الساكنة في طريق الواد. وخبرتك داتني من الواد الواد وعيشتني مع أولاد الناس الشواد. سمعوا ردوا البال سعدات اللي روال معنا يا واو.